السلام عليكم. واش عمركم جربتوا بيتزا سائلة صحية وكبيرة في الحجم بهذه السهولة؟ اليوم غادي نوريكم سر البيتزا كتوجد بلا عجن وبلا تعب. غير خلطي وكبي في اللاطة وكتخرج هشة وطرية ومشبعة تكفي العائلة كاملة. والمفاجأة صحية وخفيفة وما تتحسيش بالذنب ملي كتاكليها. عند واحد المقلة كندير فيها البصلة كنقطعها شرائح. انا عندي البصلة طويلة هي اللي لقيتها عندي. ممكن ديروا البصلة اللي مكركبة تقريبا 3 متوسطين. كندير معاهم الملحة والبزار شوية زيت العود وكنخليها تشحر. ضروري نشحرها مزيان حتى كطيح لينا هذيك البصلة. ومن الاحسن طيبوا بالزيت العود بلا ما ديروا الزيت الرومي بما اننا دايرين العجين ديال البيتزا اللي هي بالقمح الكامل. هنا عندي لاصوص ديال المطيشه. ديما كيكون عندي في الفريغو كندير كميه كبيره وكنخليه الوقت اللي كنبغي كنجبدو تنحطو في البوطه هكا حتى كيحيد منه الماء وكتقال ليا لاصوص. ومن بعد كنخدم بها. بالنسبه للاصوص كندير مطيشه كنطحنها كنزيد عليها الملحه البزار مطيشه الحك، تحميره ثوم بودر زيت العود شويه ديال الزعتر وتنخليها فوق النار. كناخد شويه ديال الكفتة على حسب افراد العائله وعلى حسب البيتزا واش عندنا كبيره ولا صغيره. كندير فيها البزار الخرقوم الملح الكمون الثوم غبره وكنخلطها مزيان هذيك الكفتة تشرب لينا هذيك العطريه وكنخليها حتى كتشرب مزيان. مني كنبغيها ما كنطيبهاش كنديرها مباشره في البيتزا وكندخلها الفران كطيب في الفران. هكا كنقصوا علينا الوقت والمجهود وفي نفس الوقت كتجي زوينه. هنا عندي 3 الكيسان العنبة ديال دقيق القمح المغربل بالغربال الرقيق، معلقة كبيرة ديال الخميرة ديال الخبز، معلقة كبيرة ديال سكر سنيدة اولا العسل طبيعي الا متوفر عندكم، الملح حسب الذوق. وكنزيد واحد 2 معالق ديال الزيت. هنا عندي معلقة متوسطة غادي ندير 3 ولا عندكم معلقة كبيرة ديروا غير 2. وواحد رشة ديال الزعتر حكوها بين يديكم صافي. وكنزيد 2 كيسان ديال الماء دافي وكنخلطوا الخليط وحنا كنشوفوا يعني نحطوا حدانا الكاس الثالث. الا احتاج الماء كنزيدو وما احتاج كنكتفوا بهذاك القدر ديال الماء اللي عطيتكم. ما كتحتاج شي مجهود ولا تخلطوا ولا تدلكوا بزاف ولا غير واحد شويه ما كاينش دقيقه صافي كتساليو. هنا جاتني شويه قاصحه زدت مازال نص كاس صافي غيجيني العبار هو هذاك يعني 3 الكيسان ديال الدقيق. هزوا ليا 2 كيسان ونصف وانتم ديروا من ربع حتى النص يعني على حسب الدقيق شحال هز لكم ديال الماء. وكنخلطوها بحال ما هكا غير واحد شويه ماشي بزاف صافي. وها هي واجده كيكون الخليط ديال العجينه بحال ما هكا سائل. كنغطيها بواحد البلاستيكه وكنخليها واحد شويه تخمر تقريبا نصف ساعه هكاك. هنا عندي فلفله حتى هي درت لها نفس الطريقه ديال البصله شحرتها. كناخد اللاطه كنفرش فيها ورق الطبخ كندهنو بشويه زيت العود وكنكب فيه العجينه اللي خمرات. كتجي على هذا الشكل سائله وفي نفس الوقت خليط شويه ثقيل يعني راه سهله. كنوزعوها مزيان على اللاطه ضروري ما نوزعوها مزيان وتكون السمك ديالها رقيق باش ما تجيناش مدقصه. وكندخلوها الفران من 5 حتى ل10 دقائق طيب لينا فقط غير من التحت باش مني ندهنوها بلاصوص ديال الطوماط تجينا ساهله. كيف ما شفتوا هنا خرجتها من الفران يعني شدات راسها واحد شويه بانت لي بحال بدات كتنفخ. كنخرجها وتنقبها مزيان بالفرشيط بحال ما هكا وكنرجعها الفران طيب ليا من التحت. ضروري ما طيب ليا من التحت باش منين ندير الحشوه نطيبها فقط غير من الفوق حيت عندي الحشوه كامله طيبه. مني كتخرج من الفران كندهنها بلاصوص طوماط كيف ما كتشوفوا كتجي خاطره وثقيله وزوينه ولذيذه في نفس الوقت. هنا غير مع الفلاش كيعطي هذا اللون هذا كتبان بحال مزيته ولكن لا راه غير الفلاش ديال التليفون. اما في الواقع راه كتجي حمراء وخاطره وزوينه. كنسرحها هكا على الوجه كامل ديال البيتزا ديالي صافي. ملي كنسرحها كنزيد عليها واحد شويه ديال الفرماج غير واحد الطبقه خفيفه فقط باش تلذذ لينا هذيك لاصوص ديال الطوماط. من بعد كنزيد عليها البصله كيف ما كتشوفوا يعني من الاحسن انكم ديروا البصله المكركبه. هذه طويله يعني شويه ملي كطيب كتعجن شويه ماشي بحال البصله الاخرى وهي المتوفره عندي. الدراري بغاو البيتزا ودرتها لهم.
كنزيد عليها الفلفله اللي حتى هي شحرتها بنفس الطريقه ديال البصله. من بعد ما كنشحروهم ضروري ما كنديرهمش الصفايه كيتصفاو مزيان، عاد كنديرهم في البيتزا. هنا عندي الكفته اللي درتها هكا دوائر صغار، درتهم بحال ما هكا على الوجه صافي، وكندخلهم الفران يطيبوا. مني كيخرجوا من الفران كنعاود ندير ليهم الفرماج المحكوك، كندير طبقه مزيان على الوجه وكنعاود نردو الفران هكا باش ما يتحرقش ليا الفرماج. يعني راه دغيا كيذوب، من الاحسن اننا نخليوه حتى الاخر عاد نديروه. كنديرو هكا زيتون كحل، يعني التزيين كيبقى حسب الرغبه كل سيده وشنو بغات ولا متوفر عندك في البيت. كندير واحد الرشيشه ديال الزعتر تنحكوه بين يدينا، وكندير شويه ديال زيت العود يعني خويطات هكا من الفوق، وكندخلها الفران فقط غير يذوب لينا الفرماج كما سبق وقلت لكم كلشي عندي راه طيب. وهذا هو الشكل النهائي من بعد ما كتخرج تتجي زوينه ولذيذه بزاف. والله كنصحكم انكم تجربوها، وفي نفس الوقت صحيه واقتصاديه وبحجم عائلي، يعني ياكلوا حتى يشبعوا مالين الدار. كتجي رطبه ومقرمشه في نفس الوقت، اللي ذاقها ما غاديش يصحبها راه مصايبه بديك البيتزا السائله. كنتمنى تعجبكم وتجربوها ان شاء الله. ما تنسونيش بلايك والاشتراك وتفعلوا الجرس باش ان شاء الله تبقوا دائما توصلوا بالجديد، والى فيديو قادم ان شاء الله.